قالوا هلم إلى الزواج، إلى العفاف، إلى النكاح، لكنهم لم يسمعوا عن المهور لدى الملاح. كأننا في بلدة سوق الجوار بها مباح، هذه بوزن سبيكة أو قل بألف لا جناح، ووالد وأسرة أقوالهم تلك مزاح. انظر فتلك بنيتي كلؤلؤ جاء وراح، بل قل أخيك حنظل في قربه تدمى الجراح. أين التي كبلسم من ثغرها تشفى الجراح؟ أين التي من نظرة تلقى السرور مع انشراح؟ أين التي كجوهر ترضى بدين وصلاح، ترضى بكل جميلة وبزوجها ترجو الفلاح، وبسنة قد آمنت وبدين أحمد ذا مراح؟ لا تعجلوا يا إخوتي وبغير تلك فلا نكاح، فالصوم خير نفعه من عيشة القحط الكلا.